هالو ماي ليبي ستودنتن، دلوقتي هنقول مع بعض أهم الأسئلة المشهورة وإجابتها. لو عايزة أسأل عن شخص بيعزون اللي هي في المربع الأخضر بيعزون، هسأل هقول إيه؟ أنا عايزة أعرف مين ده. Wer ist das؟ هرد أقول إيه؟ Das ist ein Freund von Peter. ده على سبيل المثال، ده بيكون ايه؟ صديق بيتر. Was ist das? Das ist ein Freund von Peter. طيب انا عايزة اسأل عن اسم، انا تعرفت على حد وعايزة اعرف اسمه، هسأل عن الاسم. الاسم يعني ايه؟ نامي. هسأل هقول ايه؟ Wie heißt er؟ هو اسمه ايه؟ Er heißt Klaus. وممكن اسال حد واقف قدامي واقول له Wie heißt du؟ انت اسمك ايه؟ هيقول ايه؟ Ich heiße Ahmed مثلا. طيب عايزه اسال عن الموطن، Herkunft يعني الموطن او مكان النشأة. Woher kommt er؟ Woher كأداة استفهام معناها ايه؟ من اين. kommt verb kommen يأتي، يبقى انا بقول ايه؟ من اين يأتي؟ هو يأتي من كيل. Er kommt aus Kiel. ودايما حرف الجر aus مرتبط بالفعل kommen، دايما ايه؟ يأتي من. kommen مرتبط معاه حرف الجر aus. طيب هسأل عن محل الإقامة، Wohnort. محل الإقامة اسمه إيه؟ Wohnort. هسأل هقول إيه؟ Wo wohnt er؟ أين تعيش أو أين تسكن؟ Er wohnt in Bonn. هو يعيش في مدينة بون. عايزة أسأل عن العمر، العمر يعني إيه؟ Alter. Wie alt ist er؟ Wie alt على بعضها يعني كم عمر، زي how old. Wie alt ist er؟ Er ist 20 Jahre alt. هو عنده 20 سنة. عايزة أسأل عن مكان العمل، Arbeitsort. هقول إيه؟ Wo arbeitet er؟ أين يعمل؟ Er arbeitet bei Ford. هو بيشتغل ايه؟ لدى شركة فورد. طيب نحل مع بعض كده الأوبنج ده، هنوصل. Nummer 1. Wer ist das؟ من يكون هذا؟ هتبقى ايه؟ Das ist Tamer. هتبقى ايه؟ دي. Nummer 2. Wo wohnt er؟ أين هو يسكن أو يعيش؟ هتبقى فين؟ Nummer 2. أيوة، Nummer 3. Er wohnt in Alexandria. Nummer 3. Woher kommt er؟ من أين يأتي؟ هتبقى إيه؟ Nummer 3. B. Er kommt aus Ägypten. Nummer 4. Wo arbeitet er؟ أين يعمل؟ Nummer 4 هتبقى إيه؟ C. Er arbeitet bei Samsung. هو بيشتغل لدى شركة سامسونج. Nummer 5. Wie alt ist er؟ كم عمره؟ هتبقى إيه؟ A. Er ist 14 Jahre alt. الأسئلة دي مهمة جداً إن إحنا نحفظها بالإجابات بتاعتها بالكلمات اللي موجودة في المربع الأخضر، اللي هي إيه؟ بيرزون الشخص، نام الاسم، هيركونفت الموطن، فون أورت محل الإقامة، ألتا العمر، أربايتس أورت مكان العمل. دانك تشوس.